بس مروان مو المعروف. Sorry يا شو فيك؟ لانه زبطت. بضحك لحالي. ما عم Sorry. قهوة، قصدي حليب. انه نعمل له حليب. شو حليب؟ بعده هلا طارق قنينة فودكا. بلا. Sorry. تعرفكن على ابننا لجون. ولو. مش هالدرجة. لا لا please يا.